شوفت عينك انا غريب ومقطوع. شو مقطوع ما مقطوع؟ خس الجوع. تعال تفضل فوت. لك فوت، لك فوت، لك فوت، دخيل ربك فوت. الله يخليك فوت. ايه لا فوت. السلام عليكم. وعليكم. شو ليش عم تضحكوا باباتي؟ يا شباب عيب، الزلمة ضيفنا اليوم، شبكوا. اهلا وسهلا عمي، تفضل عمي تفضل. شو الاسم بالخير بلا صغرى؟ محسوبكم ابو حميد. ابو حميد خدوجي. ابو حميد خذ سرعة شيخون. يسلموا هالايدين. خذ اعمل لك شفطة. شو شفطة ما شفطة باباتي، أنا بعمري ما تنتنت. إيه لا بدك تشرب سيدي. عم يقول لك شراب يعني شراب. ما بصير، قاعد معنا بدك تشرب معنا، يلا شراب. هيك بدك؟ بنشرب وبنشفط كمان. لك زبط زبط زبط، ما عاد يقدر يزبط والله. وين ابو حميد؟ وعلى اساس خذ وجيب. هص هص هص. امرك باباتي، امرك ويا السيرة. ايوه خليك شاطر ابو باباتي شعلوا لي سيكارة تانية. شو يا؟ شكله الزلمة عجبه النغم. والله. غني لكم عتابة. يلا غني. وين أنا؟ وين أنا؟ هذا مو كرمو يلي شفته بالمنام؟ لك لا، هذا حقيقة مو منام. كرمو كرمو كرمو. لك شو بدك؟ شو في؟ شو الوقت هلا؟ شو بيعرفني شو الوقت هلا؟ مالك شايفني مقبور نايم العمى؟ شو بدك؟ طول بالك، طول بالك. هاي قدر الصبح، يلا اندفس خلينا نعرف ننام. الله يخزيك يا شيطان. هلا عم يأذن الصبح، لك هذا عم يأذن الظهر. كل هالمصايب من هالتتن يلي تزهرمناه. الله يخزيك يا شيطان، والله يلعن التتن وساعته يلي روح على حالنا نص نهار لنروح نتسبب كم من حاسة قبل ما تعتم الدنيا.